طردتك ولا منحاشة؟ أختي ما تطردني. أجل منحاشة مني. أنت أصغر من إني أنحاش منك. وأنت أغبى بكثير من إنك تلعبين علي وعلى واحد ثاني في نفس الوقت. وليد لو سمحت انتبه لكلامك. ليش انحشتي؟ أنا ما انحشت. أنا كنت طالعة. ليش انحشتي بعد الكلام اللي قاله مصطفى؟ يعني تبيني أوقف وأشوف المهزلة هذه كلها؟ أجل تقولي لأني أنا أحبك وإن أنت ما تحبيني؟ شيء يضحك. يكون جرحت كرامتك. استغفر الله بس. تعالي هنا، أنا ما خلصت كلامي. وين وصلت الأمور بينك وبينه يا محترمة عشان تقولي له مثل هذا الكلام؟ أنا محترمة غصب عنك، ولأني محترمة ما قلت له أن أنت زوجي اللي طلقني والحين قاعد يحاول يموت عشان أرجع له. ودامك قوي لهذه الدرجة ليش ما واجهته؟ ليش ما قلت له وخر عن زوجتي؟ أو على الأقل خليك رجال قل له وخر عن اللي كانت زوجتي. لا تراهنين على صبري معك يا ندى. أنا ما أراهن ولا زفت. أنا ما سويت شيء. أنا كنت مضطرة إني أبرر له. ليش؟ شو اللي مخليك مضطرة؟ ومن هو بالنسبة لك عشان تبررين له؟ مصطفى وثق فيني ووظف أختي. الله ياخذه هو شغله. خلي اختك تجين الشركة وانا اوظفها وفكينا من وجهه. ليش؟ ليش؟ عشان تطردها زي ما طردتني. ندى، احنا اتفقنا الايام اللي جايه لنا وانت لي، وما راح اسمح لاي احد في الدنيا انه ياخذك مني. ودي اصدق. وين رايحه؟ صدعت من مشاكل اختي وبنتها. ابي اطلع اغير جو، اريح راسي. وصدقني اي مكان انت تعرفه ما راح اروح له. روحي لبيتنا. ممنوع تروحين عند اي احد او حتى فنادق. تبين نسختي من المفتاح عشان تضمنين اني ما راح اجيك؟ صدقني مصطفى ما راح يطول. راح يعرف ان احنا متزوجين قريب. لا، ما راح يعرف. الا راح يعرف. يوم تصيرون نسايب اكيد راح يعرف. نسايب؟ ما فهمت. سبحان الله كالعادة كل شيء يمشي من وراك كنت ما تدري. ولدك سالم بيتزوج بنته